الله والحمد لله. اليوم لقاء تاريخي، لقاء كبير، لقاء نعتبره لقاء عالمي ومواجهة كبيرة بين حارسين عملاقين الشناوي ونوير. أكيد اليوم التحدي الأكبر بالنسبة للشناوي، لأنه الشناوي قطعا سوف يكون أمام تحدي كبير، تحدي عالمي وتحدي مصيري أمام هجوم كاسح للبايرن ميونخ. نوير نفس الشيء، ولكن احنا نحسب بالنسبة للشناوي فريق الأهلي فريق كبير، ولكن قطعا سوف يتعرض إلى ضغط كبير مع هجوم البايرن ميونخ. التحدي الأكبر للشناوي، التحدي الأعلى نسبة للشناوي، والشناوي لابد أن يثبت وجوده ولابد أن يقاوم الضغط العالي الذي سوف يتعرض له النادي الأهلي من أمام هجوم البايرن ميونخ. وقطعا إنه الأهلي سوف يهاجم، ولكن نسبة الضغط بالنسبة للشناوي أعلى من نوير، لأنه حكم الخبرات، حكم جاهزية اللاعبين، حكم الإعداد البدني والنفسي. أنت بالنسبة لبايرن ميونخ فريق عالمي، فريق معد إعداد جيد، فريق ما زال في المنافسات الآن، عكس فريق الأهلي اللي قد يكون لديهم بعض اللاعبين وبعض الحماس، ولكن التحدي الأكبر اليوم للشناوي. ونوير أمامه تحدي كبير حتى لا يوجد مكانته اللي رسمها في التاريخ، مكانته اللي وضعها بإحراز البطولات العالمية واسمه الموضوع في القائمة العالمية. تحدي بين نوير وشناوي، والقلبة لنوير هو التحدي للشناوي. توقع فوز البايرن ميونخ بهدفين دون مقابل. الآن نتجه إلى المباراة التي تهمنا جدا، مباراة البايرن ميونخ العملاق البافاري والأهلي المصري. كابتن مهدي، كثرت الأقاويل طبعا في الصحافة الرياضية العالمية والعربية، وخصوصا على مستوى الصحافة التي تهتم كثيرا بكأس العالم للأندية، المسابقة المهمة التي أضحت محط أنظار الصحافة الرياضية العالمية. كثرت الأقاويل إذن عن تفوق النادي البافاري، طبعا تفوق واضح، لكن ما لا يستحب هو تلك المبالغات في بعض الأوساط الرياضية الإعلامية على أن تفوق البايرن يعني شبه محسوم. هذا كرويا يعني لا يحبذ هذا الكلام نهائيا. طبعا نتحدث عن قوة البايرن فريق كبير جدا، لا مجال للمقارنة. هناك فوارق واضحة جدا على المستوى الإداري، المستوى المادي، المستوى الفني، جميع المستويات، المستوى الاحترافي، جميع المستويات. لا يجب أن نقارن فرقنا الإفريقية والعربية ببايرن ميونخ، لكن أقول كرويا نتحدث، هناك أشياء تجعل نادي الأهلي قادر على خلق المفاجأة. كابتن مهدي، هناك عناصر تحقيق المفاجأة، عناصر القوة والعناصر التي يمتلكها فريق الأهلي المصري تجعل منه فريقا قويا يمكن أن يخلق ويحدث تلك المفاجأة. سنتحدث عنها طبعا في سياق هذا التحرير. كابتن مهدي، نتحدث عن نقاط قوة البايرن طبعا بشخصية الفريق، شخصية قوية للفريق لا يستسلم أبدا. العديد من اللاعبين يستطيعون شغل أكثر من منصب، طبعا نتحدث داخل رقعة الميدان، وهذا نتحدث هنا عن الكرة الشاملة، نتحدث عن الكرة الشاملة في نسخة جديدة، في نسخة متقدمة جدا، في يعتمدها هذا الفريق، فريق بايرن ميونخ منذ زمن، طريقة لعب خاصة جدا ببايرن ميونخ بالعقلية الألمانية، استغلال كذلك الكرات الثابتة، واحدة من نقاط القوة الكبيرة في لدى بايرن ميونخ. ركلات ركنية، ركلات حرة مباشرة تكاد تكون بمثابة ركلات جزاء للبافاري، كذلك حسن التمركز داخل منطقة الجزاء مما يجعله اللاعبين أكثر خطورة على الخصوم. كذلك اللعب بالأظهرة والجناحين، هنا الحديث عن ألابا، الحديث عن اللاعب الفرنسي بافارد، يعني الفريق متكامل صراحة. نحن نتحدث عن أقوى فريق في العالم، الفريق الذي حصد لقب بطل أوروبا للأندية البطلة،
يعني فريق كبير جدا. كذلك تنويع اللعب من ناحيه التسديد، توغلات وتحقيق اختراقات مباشره بدون كره او بالكره، الفعاليه في ايجاد المساحات الفارغه في عمق دفاع الخصم. كذلك نتحدث عن السرعه في التمركز داخل منطقه الجزاء وخلق المساحات المناسبه كابتن لانهاء الهجمه هنا لانهاء الهجمه. كذلك نتحدث على ان يملك من واحد من يملك افضل لاعب في العالم، اللاعب البولندي ليفاندوفسكي. وكذلك نتحدث عن لاعبين اخرين كومان، ساني، مولر، كيميتش، جنابري واخرين. يعني لا مجال للمقارنه اطلاقا. لكن اتحدث كرويا، الاهلي المصري يملك أسباب النجاح، يملك أسباب خلق تلك المفاجأة التي ننتظرها جميعا، يملك أسباب النصر. يعني ولو أن الأمور صعبة جدا ومعقدة للغاية، لكن أقول أن الأهلي المصري يتشبت بذلك الأمل، يتشبت دائما بأن يلعب كرة واقعية، خصوصا موسيماني مدرب واقعي منذ حلوله بالنادي الأهلي. لم يهزم حتى هذه اللحظات كابتن مهدي. يعني هذه تحسب لموسيماني بذلك اللعب الواقعي. وكذلك أقول من ناحية المعنوية للفريق أنه استعاد تلك الشخصية وتلك هيبة النادي الأهلي وسط الكرة الإفريقية والعربية. يعني أعاد للنادي الأهلي نوعا ما تلك الهيبة للكرة الأهلوية. نتحدث هنا عن أسلوب لعب يعتمد على، بالنسبة للجانب الأهلي طبعا، عن أسلوب لعب يعتمد على رسم تكتيكي 4-2-3-1، الاستحواذ على الكرة بدون ضغط مرتفع، يعني بدون ضغط عالي. هنا يستحيل أن تلعب كرة قدم أمام الملعب البافاري بضغط عالي أو ضغط مرتفع كابتن مهدي. هنا يلعب الأهلي المصري بضغط متوسط. التمريرات الأرضية لخلق بحثا عن خلق ثغرة في دفاعات الخصم، هذه أشياء يعتمدها الموسيماني مع النادي المصري، كذلك مع النادي الأهلي المصري. كذلك عدم التراجع إلى المناطق الخلفية في حالة فقدان الكرة، والاعتماد على الضغط المتوسط دائما. يعني يحاول ما أمكن خلق حالة من التوازن داخل معركة وسط الميدان، الاعتماد على الأجنحة وتحديدا توغلات علي معلول وعرضياته الحاسمة، الاعتماد على مهارات مجدي أفشة وحسين الشحات وأيمن أشرف الذي تحصل على أحسن لاعب في المباراة السابقة أمام دحيل، وكذلك في كسب معركة وسط الميدان وكسب التوازن كذلك في هذه المعركة، معركة وسط الميدان التي ستكون حاسمة في هذه المباراة، مباراة الغد أمام العملاق البافاري. اعتماد الواقعية في اللعب كابتن مهدي، وكذلك عدم المجازفة منذ البداية مع تحصين الدفاع من جهة الظهيرين ومؤازرتهما بالوسط الدفاعي باستمرار. كذلك القدرة على تحمل ضغط المباراة في 15 دقيقة الأولى، في الربع ساعة الأولى تحدث من المباراة، وهذا توقيت مهم جدا في حسبان تكتيك المدربين وخصوصا موسيماني الذي يحسب الحساب لهذا الوقت، للربع ساعة الأولى من المباراة، خصوصا أمام بايرن ميونخ التي تعتبر كذلك هذا الوقت ربع ساعة الأولى يعتبر غاية في الأهمية بالنسبة لأصدقاء بدر بنون. كذلك هناك محاولة الدخول في المباراة ذهنيا، وهنا أحط سطر بالأحمر على ذهنيا. يعني لو أن الموسيماني ركز بقوة على الجانب الديني أظن أنه سيحاول أن ينرفز لاعبي البايرن وسيحاول أن يفقدهم أعصابهم ويفقدهم ذلك التركيز. لاعبو البايرن بتركيز شديد، يعني بتركيز شديد لإنهاء الهجمة بنجاح. لو أن نجح لاعبو الأهلي المصري خصوصا على مستوى خط وسط الميدان الدفاعي وخط الدفاع في افتكاك الكرة وببناء هجمة سريعة وهجمة مباغتة بكرات طويلة في العمق، البحث عن مجدي أفشة، البحث عن كهرباء إذا كان كهرباء رأس الحربة، أو يعني دائما البحث في الكرات على العمق. إذا نجح الأهلي المصري خصوصا في الربع ساعة الأولى من افتكاك 3 4 حتى 5 كرات وقام بهجمات منضدة، سوف يحدث ذلك التوازن على مستوى وسط الميدان، ولن نرى خطورة
كبيرة للبايرن. أقول هذا في نظري الشخصي. هناك طبعا نتحدث عن كذلك عن التحضير الذهني واجب وضرورة ملحة لكتيبة موسيماني في وقت مبكر لامتصاص وتشتيت تركيز لاعبي البايرن. كذلك أتحدث هنا عن الإيمان بالقدرة على اختراق دفاعات البايرن والوصول إلى مرمى نوير بقوة. أظن مجملا كابتن مهدي هناك العديد من الأمور طبعا يجب أن نتحدث عنها في كرة القدم. تبقى هي مباراة في كرة القدم. طبعا لا يجب أن نحبط من عزيمة لاعبي نادي الأهلي. هذا نادي القرن، نادي له هيبة، نادي له هيبة، له ثقافة طقوس كروية كبيرة جدا برجالاته بتاريخه. يعني نفخر أننا لدينا نادي كنادي الأهلي المصري بهذه الإنجازات وبهذه الشخصية. وكذلك طبعا نتمنى أن يمثل لنا أحسن تمثيل في هذه المباراة، مباراة نصف النهاية. يعني هنا الأمور طبعا كلها تصب على الورق للجانب الألماني، لجانب البايرن الألماني، لكن أقول أن الأهلي المصري بتكتيك وبجدية في اللعب من موسيماني وبالواقعية في اللعب ممكن أن يربك البافاري خصوصا على مستوى وسط الميدان وبالكرات في العمق وبالسرعة في استغلال الهجمات المضادة. خصوصا نتحدث هنا عن بطء في إخراج الكرة للبايرن. البايرن له أخطاء كبيرة جدا، وخصوصا تلك الهزيمة. انهزم في مباراة سابقة أمام على ما أظن هوفنهايم ب4 أهداف مقابل 1، وانهزم كذلك أمام مونشنغلادباخ ب2 مقابل هدف 1. يعني هنا الحديث عن هناك هفوات قاتلة كذلك داخل دفاعات البايرن، خصوصا اللاعب شولي الذي يعاني من بطء شديد، وكذلك بواتينغ الذي يعاني كذلك من بطء شديد في إخراج الكرة من المناطق الدفاعية. يعني لو لعب على هذه النقاط مثلا، وهناك نقاط عديدة طبعا، وأنا أتحدث عن موسيماني المدرب الذي لا يفارق حاسوبه الشخصي نهائيا. يعني أينما حل وارتحل، داخل المقهى، خارج الفندق، مع في التدريب، يعني لا يفارق الرجل جدي للغاية. يعني لا يفارق بتاتا حاسوبه الشخصي، وذلك لتحيين أي جديد. وشاهد الرجل المباراة الأخيرة لبايرن ميونخ أمام في الدوري الألماني، آخر مباراة لعبها في الدوري الألماني، وانتصر البايرن ب1-0. يعني متتبع لأبسط التفاصيل، أدق التفاصيل يتابع ويعطيها أدنى اهتمام. لا ننسى كذلك أن موسيماني يتمتع بشخصية قوية، وكذلك بدهاء وبذكاء في تسيير الأمور. وأظن أن حتى تصريحاته الصحفية التي قدمها للصحافة الرياضية، سواء صحافة الأهلي المصري أو الصحافة الإعلامية الرياضية العربية أو العالمية، يعني الرجل متزن في تصريحاته، ويحاول ما أمكن أن يزيل الضغط من الضغط النفسي من على اللاعبين يحاول أن يبعد الضغط النفسي على لاعبيه وعلى طاقمه التقني، طاقمه الفني. كذلك كابتن مهدي، عموما أقول أن هذه المباراة الحارقة التي ينتظرها الجميع عشاق النادي الأهلي المصري، وكذلك الأفارقة والعرب، ننتظر بشغف تقديم النادي المصري بتقديم مباراة جيدة أمام العملاق البافاري بايرن ميونخ. ونذكر أن المواجهة التي كانت بين الرجاء البيضاوي المغربي في 2013 في النهائي في مراكش أمام البايرن طبعا بانتصار البايرن. أقول أن الرجاء البيضاوي قدم مباراة محترمة للغاية، كذلك نتمنى أن يقدم مباراة محترمة الأهلي المصري. وأنا صراحة أتمنى له أن يحدث المفاجأة ويقلب الطاولة على البايرن المنتصر على الورق. لكن أقول أن الأهلي المصري يملك مفاتيح خلق المفاجأة، ولما لا أبالغ قليلا وأقول الأهلي يملك مفاتيح الفوز وإسقاط البايرن بالدوحة القطرية. أتمنى التوفيق، كامل التوفيق لكتيبة موسيماني في هذه المباراة، مباراة الغد. كابتن مهدي. مرحبا كابتن مهدي، مرحبا مستمعينا الكرام. قبل لحظات تعرفنا على صاحب المركز الخامس في كأس العالم للأندية، وكان المركز الخامس من نصيب الدحيل القطري الذي انتصر بثلاثية لهدف المباراة التي قدم فيها أداء طيبا اللاعب البرازيلي دودو، وكذلك مونتاري، وكذلك المهدي بن عطية،
حارس مرمى الدحيل القطري. المباراة التي عرفت سيطرة كبيرة لعناصر صبري لموشي على مجريات اللقاء، وتمكن كذلك الفريق الكوري الجنوبي من تسجيل هدف التعادل كذلك في الشوط الثاني من عمر المباراة، لكن الأمور كانت تصب دائما في مصلحة أصدقاء المهدي بن عطية الذين انتصروا ب3 أهداف مقابل 1 ليحتل الدحيل القطري المركز الخامس، والفريق الكوري الجنوبي أولسان هيونداي احتل المركز السادس. الآن بعد في أمسية اليوم تقريبا بعد ساعة ونصف أو ساعتين تقريبا من الآن، مباراة حارقة طبعا في نصف نهائي أول بين الفريق المكسيكي، فريق اونال المكسيكي وبالميراس البرازيلي برسم نصف النهائي الأولى لكأس العالم للأندية. طبعا الفريق المكسيكي مدججا بنجومه مثل على رأسهم جينياك الهداف التاريخي لهذا الفريق، واحد من اللاعبين البارزين واللاعبين الكبار للفريق فريق اونال المكسيكي. اونال المكسيكي الذي أحرز معه جينياك هداف الدوري 2016 2018 و2019 وسجل إلى حدود اللحظة 144 هدفا للفريق المكسيكي، يعني أرقام تتحدث عن جينياك اللاعب الفرنسي الذي لعب لديوك الفرنسية في وقت سابق، وبان عن علو كعب وعن مهارات عالية لهذا المهاجم اللاعب الذي الآن هو في عمر 35 سنة ولا زال يبلي البلاء الحسن وفي عطاء مستمر. بالميراس البرازيلي من جهته بمهاجمه لويس أدريانو الذي سبق وأن فاز بكأس العالم للأندية للإشارة مع انترناسيونال البرازيلي على حساب برشلونة في نسخة 2006. هذا الواحد من المهاجمين الذي يضرب له ألف حساب كابتن مهدي في هذه المباراة، مباراة نصف النهائي الأولى أمام الأونال المكسيكي. كذلك نتحدث عن عدة لاعبين شباب صراحة هم محط أنظار للعديد من المتتبعين، خصوصا الأندية الأوروبية التي تستقطب المواهب البرازيلية المعروفة. طبعا هي البرازيل طبعا هي مشتل للمواهب، وكذلك يضرب بها المثل في صناعة وتفريخ هكذا لاعبين من مستوى عالي على المستوى المهاري، لينقصهم فقط المستوى التكتيكي الذي يسقلونه هناك في البطولات الكبرى في أوروبا. نتحدث الآن عن اللاعب الشاب غابرييل فيرون دي 18 ربيعا كابتن مهدي، والذي لم يلعب نهائي كاس ليبرتادوريس أمام سانتوس البرازيلي بسبب الإصابة. كذلك نتحدث عن اللاعب غابرييل مينو 20 عاما كذلك الذي يلقب بخليفة داني ألفيس كما يصفه الكثيرون، ورافائيل فيغا 25 سنة الذي سجل 13 هدفا للفريق في جميع المسابقات منذ شهر غشت الماضي. كابتن مهدي، ملف المباراة الأولى التي تهم نصف نهاية كأس العالم للأندية بين فريق أونال المكسيكي وبالميراس البرازيلي، يعني على الورق بالميراس متفوق على الورق، لكن الأمور صعبة لأن الفريق المكسيكي مدجج كذلك بنجوم على رأسهم جينياك الفرنسي. المباراة تبدو لي شخصيا متكافئة، لكن مع امتياز للجانب البرازيلي لفريق بالميراس البرازيلي الذي إن سجل في بداية الربع ساعة الأولى سوف يسيطر على اللقاء وسيفرض أسلوبه، خصوصا أن لاعبيه بمهارات رائعة جدا في الاستحواذ على الكرة، في اللعب في العمق، في خلق المسافات في ظهر المدافعين، كذلك في العرضيات، كذلك في المراوغات، وكذلك في السجالات الثنائية خصوصا على مستوى وسط الميدان. فريق صعب الميراس صراحة، فريق بالميراس أمام الفريق المكسيكي، فريق كذلك لا يستهان به نهائيا بمواصفات محترمة جدا على مستوى وسط الميدان ولا الدفاع ولا حتى على خط الهجوم.